مرحبا. اهلين. هي اللي بتفهم، كلنا نسوان هنا في الصالون، ما تشلحي الخيمة اللي لابستيها وتتبلبطي. يا اختي انت شو دخلك فيها؟ اختصري. فكيني انت الثانية، بدي اخلص. صوتها كمان عشان الكل يسمعها. إذا قصيتي شعرك كيري والله لا تطلعي شقفة بالبقلك. كيف بدك أعمل شعرك؟ يعني dégradé؟ أنا العروسة مش انتو، ما بدي أقص شعري. شو صاير برا؟ انت وعدتني انك حتفتح صفحة جديدة، بس تذكر. وتذكر يا دابا انه عن جد بحبك. شو بعمل فيك؟ بدهم يحرروا الأسد. هدول بدهمش الأسد، بدهم يمسحوا الأخضر واليابس. ما تسيبيكي من اللي بيصير برا، تعالي خلصي لي عاد. عاجبك اللي بيسويه حبيبك السرسري؟ انتوا عارفين أكم حمار بذبح له في النهار؟ هذا على العيد بوكلش بوزة إلا من كاظم. قلت لك مطبع بسيج. معلش يا اخوات، حملونا شوي. كاكيا زكرو صالون فلسطين غنى. هينا انحشرنا، عجبك؟ هينا قعدات هنا بنتسلى. طب شو رأيك تخليهم يمعتوكي بالحلاوة؟ والله إلا تطلع تبرقي برق. الله يجعله برق ينزل عليك ويحملك يطيرك.